مضرب مثل طرى علي قلت جاريه، لزارني هاجوس فكري لقيته، رجل طلب ربه من النار ينجيه، ورجل لا يمكن يهتدي لو هديته. رجل طلب ربه من النار ينجيه، ورجل لا يمكن يهتدي لو هديته، ورجل مفعولة تطرب اللي خاويه، ورجل على درب المصايب نحيته، ورجل مسالم يترك اللي يعاديه، ورجل أعصابه باردة لو نخيته، ورجل على راس الطويلة مبانيه، ورجل ثمن منها ما ينشاف ليته. ورجل مسالم يترك اللي يعاديه، ورجل أعصابه باردة لو نخيته، ورجل على راس الطويلة مبانيه، ورجل ثمن منها ما ينشاف ليته، ورجل عفاريت الشياطين تعميه، ورجل ملائكة البشر محتويته، ورجل لو ان الحمل يثقل نهض فيه، ورجل خفيف الحمل يذهل مبيته، ورجل يحوز النعم لا حام طاريه، ورجل على الأدنين مخفى نغيته، ورجل اخصار الطيب غاية مباديه، ورجل حكيم ولا تكلم دريته، ورجل سكوته يرفع ما يوطيه، ورجل لو واجهته لا يمكن نسيته، ورجل مواجيب السلاطين تحييه، ورجل لا مدح فلان تسمع زنيته، ورجل يجيك وتفتخر في مماشيه، ورجل يهين النفس لو ما دعيته، ورجل سعاطير الشجاعة مجانيه، ورجل قريب شبوح ما حديته، ورجل مثل الهداد يروي غواميه، ورجل يبشر بالعطش لا نويته، ورجل بجاهه يطلبك ساعة تجيه، ورجل يدربي هامته لا اعتزيته، ورجل يبشر بالعطش لا نويته، ورجل بجاهه يطلبك ساعة تجيه، ورجل يدربي هامته لا اعتزيته، ورجل يقبل راعي المال بيديه، ورجل قنوع وتزعله لا هديته، ورجل مشى شور المرأة في خطاويه، ورجل عروقه للظفر محتميته، ورجل يرحب بالمسير وعانيه، ورجل يسك الباب لوك ناديته، ورجل يحدك للردى والمشاريه، ورجل يحدك للرفاعة لجيته، ورجل على النمة تغرد مساريه، ورجل على الطوات يشهر بصيته، ورجل يوعدك تعرف هقاويه، ورجل تردد الاثني ما نصيته، ورجل صريح وذات معانيه، ورجل يا منه هرج ما بغيته، ورجل على المسجد وفرضه يصليه، ورجل يصلي الفرض في وسط بيته، ورجل كريم بالجزارة مساعيه، ورجل بخيل وينعرف لا لفيته، ورجل يقاطع بالمواصل بنيخيه، ورجل رفع كفيه يطلب الميته. قول الصراحة فوق هامات عالي طوعني المعنى وخطه مشيته، دونت موضوعي علشان قاريك وسطر قدمك يعجبك لا قريته. سلامتك.